عم انت طلعت مو هين محمد، لاعبها صح. انا اقولها شلون باقي كم على الخالدي عندنا؟ اقول صار له 5 اشهر شلون مخلصها؟ طلع بجنة بغداد. جاي بغداد جنة. اي والله. والله محمد انت ذكي، وواحد على قولتك يعني واحد يريد يعيش اجواء حياة حلوة ونفس ما عايشه برا. لا واحلى، او احلى طبعا. احلى. انت هذا درج انت بالمي بس. انتهيت. هسه عرفت السر، انت باقي 5 اشهر هنا ليش؟ انا رجعت بالمي بس قبل اسبوع انقلبت بال jet ski وشوية صار عندي خوفه. وعندك jet ski؟ هسه راح تودينا شلون؟ تريد سبح نروح؟ تريد بال jet تريد بال لا بس محمد عاشتيك، عجبتني الفكرة يعني. يا محمد اليوم ما اخذنا لا بسيارة ولا بطيارة، ها؟ اي وقلت لك مفاجاة. هذا شو يسموه، يخت؟ هذا jet. jet ها؟ ايه. ايه يعني بس اجواء حلوة مو؟ ونسك اليوم. اي والله مشكور. احنا هسه راح نروح نتغدى، نروح ونرجع البيت للكاظميه ونرجع للعظميه. للعظميه. حلو. يعني انا احنا مقابلي بيت صاحبي حج علي، اتغدى وارجع. حلو حلو. زين شنو نسمع شيء بس ما اريد من اللي احنا نعرفه، نريد شيء حصري. امر. تسلم. حقد باطل وحسد عيشه، مثل تعب وصير مثلي، مو عنب بس عالي كلش، حقه يحكي ما وصلني. حقد باطل وحسد عيشه، مثلي تعب وصير مثلي، مو عنب بس عالي كلش، اصعد. يلا يلا يلا. الحمد لله وصلنا بخير وسلامه. رحله كانت ولا ازدحام ولا شيء، ولا وجو نقي. محمد انا اشكرك هواية. تأمر امر. يعني فعلا عشنا اجواء حلوة و تغيير شوي، تغيير الحصريه لنا هاي من عندي الك. تسلم. فدوى عمرك علاوي. بس سمعتك بالاغنيه تقول اكو ناس تدور طشه، اكو ناس تدور طشه براسك، اكو ناس ها؟ هواية. شنو هذا المصطلح الجديد مال طشه؟ احنا ما كنا نسمعه. والله هذا جديد طلع هسه عندنا. ايه. يعني واحد يريد يطش مثلا يسموه ببغداد بالمصطلح العام هو اللي عندهم، يحكي على واحد. محمد بدي اسالك سؤال، انتشرت لك صوره انت كنت عسكري. نعم كنت عسكري. ممكن تحكي لي عن هذا الموضوع؟ كنت ب 2008، نهاية 2008 داومت بالصحوه، صارت مع الصحوة، بعدين تحولت جيش عراقي، ظليت سنة تقريبا، اداوم 21 يوم بالشارع، انزل 3 ايام، وظليت على الحطه تقريبا سنة. يزعجك هذا الموضوع من يشيلون صوره انك كنت؟ لا بالعكس، لحد الان الجنود اصدقاء يومي واقف يمهم ونسولف ونضحك. اذا تحب اشوفك نطلع بالسيارة ونطبق يوم ونسولف ويذكروني بايام قبل. يعني حلو حلو. موجودين اللواء اللي كنت اداوم بها هسه بالمنصور وعلى المنصور. ماكو احلى من العسكرية يا محمد، العسكرية الانضباط والالتزام. يظل السنة ملتزم. ممتاز، وتلزم خفارة وها بالشارع، ما عاد 20 يوم بالشارع تنزل 3 ايام لهلك او 7، كان بوقتها ما اتذكر. يعني قد كان عمرك؟ 17.